وتحكي. وانت عندك واحد في حياتك ولا ما عندكش؟ آه، عندي. اه يا رب العالي، اه. ايه، توا البارح مش قلت لي مخي بك، قلت لي انت خايبه، انت عندك فقدان الذاكره راه، وانت البارح قلت لي ما عرفتكش. يا ما هو عرفتك. يا ها. To meet you. Yes. What's your name? وين is بوجمعة، نسيتني بوجمعة، قلت لي كيما مخي انا بك. دروك راني اللي نهدر معاه راه يصورني يسجلني عنده ولا كيف؟ دروك اللي نهدر معاه راه يسجلني. سما دروك ما عنديش، انا ما نقدر نبلع حتى وحده. donc خلاص حرقتوني، متهم بالشبعه وانا جيعان. يا انتوما كاع انا بوجمعه راه مدومانديكم وراه يدور معاكم، يا انا ما عندي والو. كيف دروك؟ ريكورديوك. ها. سجلوك يعني، وانا هبطتها في story نتاعي. انت فاني كورديتيني. مش انا ريكورديتك، هما ريكورديوك وانا نزلتها عندي في story. شكون اللي كورداني؟ ريكورديك اسماعيل record، اسماعيل man record. رويده، الله يحفظك رويده، رويده اي وين الدعم فيا؟ السما دروك ما درنا والو. رويده الله يحفظك وجي انا ام خيتي، شكرا الك رويده. راح حسام، الله يحفظك رويده، شكرا. مش هذه رويدة اللي كنت باش تتزوج بها؟ يا ودي دروك شاح نقول انا رويده احبها والاخرى احبها وانت قريب احببتك. دوك انا ما صدتش كيف راح ندير، كيف فاهمه؟ ها راني نلعب على المكشوف دروك direct، واني خايف لا ال risque. باهي ال risque. مليح ال risque. مليح. ال risque انا وياك. ريسكيتي على جالي خلينا نحط لك غنية، خلينا نحط لك بوجم. لا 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 لا، خليني حضري معايا برك. شرف مروان، شرف الله يحفظك، مونتاج الله يحفظك. وردة. ال risque ولا كي نديرو؟ نريسكو. انت دروك وين راكي؟ انا في تونس. سما راكي غير هنا. في تونس، انت وين في الجزائر؟ انني في الجزائر، انا ما تحوسيش، انا لا بغى راني ما في الوسط، في الطرف. وين في الجزائر وين؟ في شلف. شبيك بوجمعة؟ ها. صبرتي معايا وريسكيتي على جاليا، اوه زومي زومي يوديك الضحكة زومي. يا بارتاجيها يا قدام les amis ها. زيدي حرق. انا الشهر الجاي رايحة لوهران، وهران وهران رحتي خسارة. راكي رايحة لوهران؟ هاو تفوتي عليا ما تدهميش هنا. وين انت؟ ها في شلف، تفوتي على شلف قبل ما تروحي لوهران كي تكوني في l'autoroute تقدري تدهمي عندي، تقدري تدهمي عندي. انا اول مرة باش نجي للجزائر، ماشية لوهران. المهم من الجزائر كي تكوني رايحة لوهران تفوتي عليا. وجمعة تفوتي عليا. انا ماشية بالطيارة directement لوهران. يا حاو. وبعد وهران ماشية لعنابه. فاني قاع في السما. هذو قاع ديريهم في السما. شنو نديرهم في السما؟ ما فهمتكش. الطيري يا اخ. باش نطير نمشي لوهران، وهران نطير نمشي لعنابه. تما انت يا فايته من الفوق وانا لا قاعد نجري من تحت البال لقيلك واه. باي بيلي. غير هذه اللي ما نديرهاش، لكن باغا طيري طيري وروحي عندي. انا فان كاين عندي مطار هنايا. عندك مطار؟ يا وعندي، ها ما عنديش. مطار بوجمعة الدولي. ايه ان شاء الله بربي. بصح كاين مطار قواسمية بشلف تقدري تنزلي فما، بصح حتى هي لازم غير تحطك الطيارة يكونوا موجدين لك الفريقو كيما لك تاع الدجاج ولا تاع السردين ولا. ساعات اللغة الديريه ما نفهمهاش كي يبدا يحكي فيها بوجمعة، تحس. تحس لهجته الجزائرية صعيبة ولا كيف؟ ما فهمتوش. كي نقول لك انا شو لا جاد شوفي هذه معقده. انا معقده؟ لا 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 تقرقي هذه الكلمات، انا ما قلت انت عليك معقده. باش تفهمي العقلية الجزائرية انها معقده. اه، تعجبني العقلية الجزائريه. على ذيك تعجبك لانك ما فهمتي فيها شيء. بس تعجبني. بالله اسمعني، بالله اسمعني، تنجم تفهمني العقلية.